بالمدينة. السلام على المنصور المؤيد. السلام على أبي القاسم محمد. الثانية غفر الله لكم. على محبة سيدي ومولاي أمير المؤمنين. الثالثة بأعلى أصواتنا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صدق الله العلي العظيم. أزور سادات الميامين الطيبين الطاهرين بالأصالة عن نفسي وبالنيابة عن سيدي ومولاي صاحب العصر والزمان وعن شيعة أمير المؤمنين قربة طاعة إلى الله تعالى. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام على رسول الله أمين الله على وحيه وعزائم أمره الخاتم لما سبق والفاتح لما استقبل والمهيمن على ذلك كله ورحمة الله وبركاته. السلام على صاحب السكينة. السلام على المدفون بالمدينة. السلام على المنصور المؤيد. السلام على أبي القاسم محمد. السلام على أبي القاسم محمد بن عبد الله ورحمة الله وبركاته. السلام على أبي الأئمة وخليل النبوة والمخصوص بالأخوة. السلام على يعسوب الدين والإيمان وكلمة الرحمن. السلام على ميزان الأعمال ومقلب الأحوال وسيف الجلال وساق السلسبيل السلال. السلام على صالح المؤمنين ووارث علم النبي والحاكم يوم الدين. السلام على شجرة التقوى وسامع السر والنجوى. السلام على حجة الله البالغة ونعمته السابغة ونقمته الدامغة. السلام على الصراط الواضح والنجم اللايح والإمام الناصح والسناد القادح. السلام عليك يا مولاي يا أمير المؤمنين وعلى ضجيعيك آدم ونوح وعلى جاريك هود وصالح وعلى الملائكة الحافين بقبرك الشريف ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا حبيب الله. السلام عليك وعلى بضعتك فاطمة الزهراء. السلام على أئمة البقيع المظلومين الإمام الحسن المجتبى وعلي زين العابدين ومحمد الباقر وجعفر الصادق ورحمة الله وبركاته. ذكر سيدي ومولاي أبي عبد الله الحسن عليه السلام. السلام عليك يا أبا
الساكبة. السلام عليك يا صاحب المصيبة الراتبة. السلام عليك وعلى جدك وأبيك. السلام عليك وعلى أمك وأخيك. السلام عليك وعلى الأئمة من ذريتك وبنيك. أشهد لقد طيب الله بك التراب وأوضح بك الكتاب وجعلك وأباك وجدك وأخاك وبنيك عبرة لأولي الألباب. يا ابن الميامين الأطياب التالين الكتاب وجهت سلامي إليك صلوات الله وسلامه عليه وجعل أفئدة من الناس تهوي إليك. ما خاب من تمسك بك ولجأ إليك. السلام عليك وعلى أخيك بالفضل العباس وعلى أختك الحوراء زينب. السلام على الحسين وعلى علي بن وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله وبركاته. وصل يا رب على محمد وآله الطاهرين. أعظم الله لك الأجر يا مولاي يا أمير المؤمنين. أعظم الله لك الأجر يا مولاي يا بقية الله يا صاحب الزمان. صلى الله عليك يا مولاي يا أبا عبد الله. صلى الله عليك يا مولاي يا أبا عبد الله. تبكيك عيني لا لأجل مثوبة لكنما عيني عليك باكية. تبتل منكم ويوم كربلاء بدم ولا تبتل مني بالدموع الجارية. آنست رزيتكم رزايانا التي سلفت وغونت الرزايا الآتية. وفجائع الأيام تبقى مدة وتزول وهي إلى القيامة باقية. لهفي لركب صرعا في كربلاء كانت بها آجالهم متدانية. ولقد يعز على رسول الله أن تسبى نساؤه إلى يزيد الطاغية. ولقد يعز ويرى حسين وهو قرة عينه. حسين ويرى حسينا وهو قرة عينه. ورجاله لم تبق منهم باقية. وجسوم
تحت السنابك بالعرايا ورؤوسهم فوق الرماح العالية. يا لعبينا الوقت يا حسين. لسان مولاتي زينب والله يا لعبينا الوقت يا حسين يا لا، وتدري شلون وليت تشوف يا لا يا ظل يمك يا ابو السجاد، اظل يمك يا ابو السجاد. يا لا اروح ويا العدا اشتامر علي، يا روح ويا العدا اشتامر علي. والله منحار مثل حيرة معان عليه يا ابا عبد الله. منحار مثل حيرة معان عليك، منحار تلوج من العطش يا حسين. والله تلوج من العطش يا حسين. منحار لو بيدي بواد الشام. والله منحار اظل يمك وفيلك بدي، والله ظل يمك وفيلك بدي. مالين قلب حداي على اطفال مالن، وحرمنا من العطش يا حسين. مالين دي من الشقف للصوت حسين، دي من الشقف للصوت. مالين صحت عباس ما رد علي، والله صحت عباس بس ما رد علي. والله صحت عباس بس ما رد علي. الوحد شمال القرايب لا خوان عندك لا حبايب. والله الوحد شمال القرايب لا خوان يمك لا حبايب. خويا والتمت عليك المصايب يمعى الحضرة وقلب ذايب، وبثايب جدران الخرايب. زينب تقول ويلاك يا فرد دغرنا. وان كانت زينب وان صارت مولاتي تقول حاد الضعن للكوفة مرنا. والله حاد الضعن بالكوفة مرنا، لكن بجينا وما صبرنا. والله وليامنا راحت ذكرنا ذاك الوقت حيل انقهرنا. يحضر علي اش قد انتظرنا يشوف حالتنا وقدرنا. بعد مولاتي شو تقول قيلت مريم دار غلها تنتظر واحد رد يطلع لها، تحكي له وتقل له ويقل له شو زينبك ما حد سألها. خويا هذا الوقت ما حاسب حساب، والله ما حاسب حساب. مكتوفة مريم عتبة الباب لو عاد
ياسين يجرح بالعتاب الماعد غوال شلون تنغى. مولاتي تقول انا مشيت بدروب الكثيره والله وديره قامت تبشر بديره. اخت عباس جابها سيره. خويا يا خويا انا مشيت بدروب الكثيره كثيره وديره قامت تبشر بديره. اخت عباس جابوها سيره وانا المنبع وجهي اديره. لا خوان عندي ولا عشيره كل وحده قرايبها يجوبه ومن ركب السبايه طلعوها وزينب لا من اغلى من ابوها. صاحت يا وادي كربلاء عنكم مشينا بلا يا غسل واكفان خلينا ولينا غصبا علي سافرت يا مضجة حشان. يا حسين يا المضاق من قبل الذبح ماي فارقت جسمك عالثرى والراس وياي فوق الرمح مشهور يبرل وفعينه تقول له خيروني يا خليص بقيت وياك اجلس على قبرك يا نور العين وانعام. لكن لو ظلت من يبرى اليتامى لو طوح الحاد وحدا بهاي الضعينه. يا علي يا علي زينب اميره مدلله. يبارك الله ارفع ايدك. شلون